وأقول يعني لكل من أراد أن يكون عنده وفاء لمصر ولأهل مصر ولأرض مصر، بلادي جنة الدنيا وروض ربيعها الأخضر، تعالى الله باركها وأجرى تحتها الكوثر، جمال كل ما فيها يروق العين والخاطر، تأمل في محاسنها وكبر ربك القادر، سماء فوقها عجب كواكبها تحليها، إذا ما شمسها غربت فبدر التم تاليها، وريف مونق نضر إلى الفردوس منسوب، بساط فوق خضرته رحيق الماء مسكوب، وآثار بها جلال المجد والقدم على الأيام شاهدة أنها سادة الأمم. هذه مصر الغالية العزيزة، والتي قال الله في حقها: ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين، إن شاء الله آمنين، إن شاء الله آمنين. بسم الله وبالأزهر أقسمنا يمينا لا يقهر، وكتاب الله في أيدينا نقتحم اليابس والأخضر، نقتحم اليابس والأخضر، نقتحم اليابس والأخضر. سلام عليك يا مصر، سلام عليك يا مصر، سلام على أهل مصر في الخالدين، سلام على أهل مصر في الخالدين. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يبارك في مصر وفي أهلها، وأن يهدي الحاقدين الحاسدين، إن ربنا على ما يشاء قدير، وما ذلك على الله بعزيز. اللهم إني أسألك في عليائك يا أحكم الحاكمين أن تعم الأمن والأمان على ربيع مصر، يا أحكم الحاكمين، يا رب المستضعفين، انظر إلى أهل مصر بعين الرأفة والعناية، اجمع كلمتهم ووحد رايتهم، اجمع كلمتهم ووحد رايتهم. اللهم وحد كلمتهم واجمع رايتهم، اللهم وحد كلمتهم واجمع رايتهم. اللهم من أراد أن يكيد لمصر وأهلها بكيد فاجعل كيده في نحره، اشغل الظالمين بالظالمين، وأخرج مصر يا مولانا من بينهم سالمين.